السلام عليكم، شخباركم؟ نتمنىكم تكونوا لاباس. اليوم ان شاء الله غادي نصايبوا حريشه كتوجد في 10 دقائق، كتجي هشيشه زوينه. المقادير ساهلين، غنبداو المقادير على بركة الله. عندي هنا معلقه ديال السكر سنيده كبيره، وعندي نص معلقه ديال الملح. عندي هنا sachet ديال خميره ديال الحلوى ونص معلقه ديال الخميره ديال الخبز. عندي الزعتر وعندي الزيتون، هذه حرشه بالزيتون. الزيتون حيدت له العظم وقطعته بحال هكا كيف كتشوفوا، طريفات صغيورين. غادي نخدم هكا العناصر شوية. عندي نص كاس ديال الزيت. نخدمها بحال هكا. غادي ندير كاس ديال الحليب، غادي نزيد عليه كاس ديال الماء. صافي، ملي كنديروا الماء والحليب كنبقى غير نحركها، كنعجنوهاش، غير نحركها. صافي، وغادي نخليها غير شوية، شفتوا، غير تنشف غير شوية ونتلاقاو. كيف كتشوفوا انا راني بديت، كتخليوها غير شوية تنشف. كناخذوا بحال هكا كويره، ديروها هكا في السميده. انا راه كنديرها نيشان في المقله، راني déjà باديه، ديت غير وحيده. المقله تكون باردة حتى كندير كلشي، عاد ندير المقله تسخن. بحال هكا. نعاود بحال واحدة اخرى. صافي، ونبقى بحال هكا حتى نكمل كلشي. هانتوما كيف كتشوفوا حتى كملت المقله كاملة، عاد شعلت عليها البوطه. كتبقى منها البوطه كتسخن وكتجي الحرشه محمرة مزيان، وكطيب الحرشه حتى من الداخل، ما كتبقاش لكم خضرة. ها الحريشات ديالنا وجدوا، كيف كتشوفوا كيجيو غزالين وكيجيو محمرين مزيان كيف كتشوفوا، بالمذاق ديال الزيتون والزعتر كيجي يا سلام. كنتمنى تجربوهم ويعجبوكم. اللي عجبوهم ما تنساوش تخليو لي les commentaires ديالكم. بسلامه عليكم، الفيديو الجاي ان شاء الله.